بمحبر حبر السراح أقوارن لقحن أميغوس أبا وسن قصري بيت كريستيان صيون مريم حاول تأخصمن زتهانصو عين مدرتات نزكادو هيمانتاون حزباون بعلات أغلغلوت زهبو كم زخونو أكاد سراح تا محبر حبر السراح أيتا فصم برها يزاربو تا محبر حبر السراح نتسناي سراح سرحت مسارت طلب رئيس أدبارات وقدامات أخصم صيون كم زخونن نتم شقاقات صريحهم مركبهم محوراو حلفنت نمفصامن أبا مفتار صري كابي الجامعة نمبركاتن يولو أيتفصم أب حبرتسب تاي نحجزو نجار اللهم خمتم خلقت كوابتات بدي سابا أو أوروميا أو دبو نجورو سرحتي أب تجري وهم عينتي ياكي تيجنا دلنا تشجر لاش انتبيت تشجريو حدارتين كمسك كلهم زبور حن نايبيت كريستيانات بعلات كل كلهم تشجر سلالو زي حجزنا بزبل أميغوس ما بزولة سفيح سرح كسر حبس كتما ذاتري وازن لهم أو سرح أترن ليتنا تجوره نزخمك غيرهم ملهم حزب كتما كسوم سرحتني عتاتنا قعدس ولكم كبدي فوت أما حداري رئيس أدبارات وقدامات أخصم صيون نبرد قدفا مرهم محبر حبر سراح أقوارن لقحن أميغوس نصغر بلا حتو أو انتو من لا شيبا أبز حصر أوان نتم عين مدرتات سريحة مركبة ينقدو خنقبر لنا إلكم عبي سرح زي بمسرحكم እግዚአብሔር ያበልና ያغنيلنا ተሰሪሑ ጽባሕ ዝባላ ሸው ዘይኮነስ ብደም ብገርና ክንሕዞ ከነከባኸዎ ኢና ዝግበአና ከንቲባ ምምሕዳር ከተማ አክሱም አይተትኩ አሂሉ ምምሕዳርታ ከተማ ጽሩይን ሓምለዋይን ከባቢ ንምፍጣር ኣብ ዝገብሮ ዘሎ ጻዕሪ እታ ማሕበር ሕብረት ስራሕ ተሳትፎ ምግባራ ንኻልኦት ትካላት መርኣያ ተግባር እዩ ይብሉ ኣገም ናይቲ ማሕበረሰቡ ክንሕግዝ ዘለና ኢሎም ኣብ 6 ወርሑ መጽኦም ከምዚ ዝበለ ኣብ ዝቅዱስ ቦታ ስራሕ ሰሪሖም ኣሚጎስ ክብሪ ይግብኦም ዝብል ሓሳብ ኣለና ንኹሉ ዘተኣናግድ ግልጋሎት ዝህቡ መንግስታውን ዘይመንግስታውን ትካላት ኣብ ከምዚ ዝበለ ስራሕ ኣትኪሮም ክሰርሑን ትኩረት ክውሉን ዝግባእ ነው ይዝኸውን ማሕበር ሕብረት ስራሕ እቋርን ልቕሓን ኣሚጎስ ልዕሊ 13000 ኣባላት ከም ዘለውዋን ልዕሊ 6 ቢልዮን ብር ልቓሕን ኣባላታ ከም ዝሃበትን ንምፍላጥ ተኻኢሉ